تلاقيني غرقان في الهنا، تلميذ غني بس الغنى له ايهات ملهاش عجب. العلم كان مش رغبتي، كبرت يا تامر وكبرت هديتي، اصحابي تنجح امنة له يعني ايام دنيتي. صنف السيجارة اعرفتها ويا الصحاب دخنتها، وبعد السيجارة يا تامر حاجات كتير حتى الفلوس فرتكتها. ابويا دلعني وجنه بالقرش كله علي انا، اتري بحبه وبالدلع بهدني، ويا ريت يا ابو شكري بنا. الله الله يسامحك يا أبي، جنيت علي وانا صبي، ما قلتليش عيب اختشي لما انفسد مباني. نصيحة مني لحضرتك يا كل أب في دنيتك، راعي بولادك ربنا، عالبنت حاسب والولد، عالبنت حاسب والولد. خد قصتي وقضيتي وانشرها على كل البلد، محدش تعب قدي كله وقف ضدي، مع اني كنت سنداب وكنت مية مية اللي بجيبي مش ليا، صاحبتي شوية اندال بحلف رب الكون اللي قال كن فيكون، اللي ظلمني يوم عمره ما يشوف النوم. انا قلبي ده زي الحديد فيلق في يوم ولا ينكسر، اللي جرحني يا تايجر خسران اكيد على جرح دايما ما انكسر. عيشوا بحياتكم واهركوا حرام تجيتوا فيجلكوا، الايام بتعدي اوام يوم عندي ويوم عندكم. كده راح كده راح الحب اللي جمعنا، صبحت الحياة من غير معنى يا ملك، لا طعم حلو ولا معنى ونشتكي ومين يسمعنا. كده راح الحب اللي جمعنا، صبحت الحياة من غير معنى، لا طعم حلو ولا معنى ونشتكي ومين يسمعنا. الناس بتتقابل بوشوش يا تامر، الوش يضحك حلو بشوش، قلوب حاجات ورقات ورحوش، ارحمنا يا رحمن وحوش. لا تقول لي صاحبك يا تامر ولا صاحبي، اعز الحبايب وغدرني لما الزمان ولا ما جاش بيوم وقف جنبي. صاحبك حقيقي فلوسك، ان ضاعت الدنيا تدوسك، وان فضلت الناس تبوسك ويدعوا الله يحرسك. كل ما انت معاك المال الناس يا ابو شكر تحبك وتبوسك، وان خلاص خلص المال الناس عليك هتدوسك، تاخد حنان على قد الجيب وكله ماشي ولا فيش عيب ولا فيه كشر كبير او شيب. عشنا وشفنا زمان نوعاي علي، الانسان يسوى اللي معاه، والغلبان الناس بيعاه. جاري وساكن قصادي عامل لي زي الاعادي، تنده على مين وتنادي وكل واحد في وادي، يمد لك ايده يسلم وهو منك بتقلم، عقبال ما تنزل على السلم يعزم عليك او تتفضل وهو بعدك بفكر. الست راح يا تعمر والقلب ضلت، عبد المعين جبته يعني ام جاب همومه وشايل بحقي من تاني بعيني، الناس شايفيني وسمعيني، حتى السلام ما بقاش يترد ولا حدش بقى ينفع حد. كتر النصايب ما تجيك يا تامر، ان من الناس القراب
وبهالزمن حتى الخوي اللي اتصق فيه احذر لبارك الله بكلمة كتاب ولجمع الله الرجال اللي تفرقهم مرة. عودت نفسي كلمة شدتني يا اليمة أركاب ممشي بطريق إلا لجيب الأخضرة والصاحب المقدر صحبتي مقدرة نروحوا فأنا بريء منهم يوم الأحزاب ونجرحوا قالوا لهم بالسنة ما خدوا مني جواب أحسن دول اللي يحاول يستفزك تحذر أنا غلقت وراقهم بكتاب وغلقت الكتاب يا ويك لم اللي تلمه وانت اللي بتنتره ما كنت حكيهم بصغير عاد حكيهم بشباب ونطرني صاحبي اليوم الأسود منطر هيبت عقول العرب هيبت الناس متهاب جمهرت الناس عمرهم ما يعرفون الجمهر ما صرت جديد إلا لأن اللي حوالي دياب ما كنت غيب إلا لأن العفو عند المنطر اكتب يا كلام ولا تخجل الحب ذكرى والفراء ألم ربي خلقت تامر وقلت اطلقوا كيف نرى تامر ولم نعشقه اشربت الاكس ال لكي انساك لكل كأس اشربه اراك لولا ان خاف الله المعبود لو كتبت اسمك وقت السجود لو حركوا سجدي بما فيه لاحتفظ باسمك لانك فيه عطشت الماء والماء بجانبي كيف اشرب الماء وتامر بعيد عني دامر لا تحزن إن غطرة فيك فهي زي الطيب تشرب من كل قناة إن مرت الأيام ولم تروني فهذا اسمي محمد هشام الجعبري فتذكروني شكرا يا المطرب المغني كلام في قمة الروعة من أخونا محمد الجعبري مستاهل